السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خالد شريف وحلقة جديدة من حلقات الطبيب الصغير. النهاردة هنتكلم عن حكاية أقدم مرض تم اكتشافه وإلى الآن عدد المصابين به أكتر من 463 مليون شخص حول العالم. يلا بينا نعرف إيه الحكاية. السكري أو السكر يعتبر مرض السكري أو السكر زي ما هو منتشر بين الناس من أقدم الأمراض اللي تم اكتشافها وأكثر الأمراض انتشارا حول العالم. وفي الإحصائية اللي عملتها منظمة الصحة العالمية سنة 2019 قدرت فيها عدد المصابين بحوالي 463 مليون شخص. وبيتم التعامل مع المرض عن طريق الحقن بالأنسولين. وعشان نبقى بنتكلم صح، الأنسولين مش بيعالج المرض، لكن بيعمل على تخفيض نسبة السكري في الجسم لفترة مؤقتة. تعالوا بقى نعرف المرض اكتشف امتى. يرجع اكتشاف مرض السكري إلى 1500 سنة قبل الميلاد، وده لقوه في واحدة من البرديات الفرعونية اللي اكتشفها عالم المصريات جورج إيبرز، وتوصف في البردية على إنه إدرار كثيف للبول. وفي نفس الوقت تقريبا اكتشفوا أطباء هنود، واعتبر الأطباء الهنود أول من عملوا فحوصات سريرية لاكتشاف مرض السكري، ولاحظوا إن بول المريض يجذب النمل والذباب، وأطلقوا عليه اسم البول العسلي. ولاحظوا إن مريض البول العسلي يعاني من العطش الدائم. وفي عام 230 قبل الميلاد اعتقد الطبيب اليوناني أبولونيس إن المرض ناتج عن إصابة في الكلى. وفي القرن الخامس الميلادي قدر الأطباء الهنود يتعرفوا على نوعين من مرض السكري. وفي عام 1037 قدم العالم المسلم ابن سينا شرحا دقيقا عن مرض السكري وأعراضه وتأثيره على الجسم. ويعتبر القرن التسعتاشر هو القرن اللي اتحل فيه كتير من ألغاز مرض السكري. ففي عام 1815 أثبت العالم الفرنسي أوجين شيفرون إن المادة السكرية الموجودة في البول هي مادة الجلوكوز. وقدر العالم الفرنسي لو برنارد يفهم الدور اللي بتلعبه عصارة البنكرياس. في نفس الوقت تواصلت جهود العلماء حتى وصل الطبيبين فريدريك وبوم كليود لاكتشاف الأنسولين سنة 1921، وحقنوا أحد الكلاب المصابة بمرض السكري، وقد تحسنت حالته كثيرا بعد الحقن. وعلى مدار السنوات التالية تم تحسين وتطوير طرق استخراج الأنسولين مما أدى إلى إنقاذ ملايين الأرواح. تعالوا مع بعض نشوف التقرير ده وأحدث ما توصل إليه العلم، جهاز ديفرست اللي يعتبر طفرة في تشخيص قرح مريض السكري. بات بمقدور الأطباء عبر قياس درجة حرارة القدم اكتشاف مدى تعرض مريض السكري للقرح، فدرجة حرارة الجلد عادة ما ترتفع مع زيادة القرحة. دراسة مكنت الأطباء في المعهد الوطني للبحوث الصحية في بريطانيا من تطوير جهاز للتصوير الطبي يسمى ديفرست، ويستخدم لقياس التغير في درجة حرارة القدم لإعطاء إنذار مبكر من التقرح. إذا كان هناك قرحة فقد يتطور الأمر إلى البتر. 50% من الذين أجريت لهم عمليات البتر قد يموتون في غضون عامين، وتصل إلى 80% في غضون 5 سنوات. لذلك فإن أي إشارة مبكرة أو تحذير هو أمر بالغ الأهمية. مراقبة درجة حرارة القدم أمر يساعد الأطباء على الاكتشاف المبكر للقرح، فغالبا ما يتعرض مرضى السكري لتلف في الأعصاب يحد من قدرتهم على الشعور بالآلام، ما يتسبب في عدم ملاحظتهم لتطور القرح. يمكن من خلال لقطة تستغرق الثانية أخذ الشخصية الحرارية للمريض، وذلك يوفر مجموعة بيانات تمكن من تحديد مناطق الخطر. فما لدينا هنا هو كاميرا التصوير الحراري الحساسة للأشعة تحت الحمراء، والتي تعكس درجة الحرارة بشكل قوي. التجارب على جهاز ديفرست أجريت لمدة عامين، ويسعى الباحثون لجعلها تقنية منخفضة التكلفة أملا في مساعدة مرضى السكري على الاكتشاف المبكر للقرح وتجنب حدوث مضاعفات أخرى
قد تنتهي بالبتر أو ملازمتهم الفراش لأشهر عديدة، ما يشكل تأثيرا سلبيا على حياتهم. متعكم الله بالعافية، وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك للفيديو وتسيبوا تعليق حلو زيكم. ما تنسوش تروحوا تتابعونا على صفحة الفيسبوك الطبيب الصحي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.